السلام عليكم ورحمة الله. جيت نشارك معكم التتمة ديال هاد الجلابه هادي. دابا انا خدمت هاد الفتحة هادي كما كتشوفوا. دابا خدمت انايا هاد الفتحة ديال الجليد، سالا دابا ليا الخيط. بغيت نشارك معكم كيفاش هاد الخيط هذا ساليت منه، كيفاش غنتخلص منه. يعني ما غاديش نربطو، حقاش الا ربطو غيتفنتش كما شاركت معكم في الفيديو السابق. يعني كنجي ندفنو هنايا، كاينه غرزه هنايا كما كتشوفوا صافي، وكنجي لهادي direct كما كتشوفوا. نتمنى تبان لكم. قياس اللي بغيتو، انا ما نقدرش نقول لكم جبدوه حتى لهنايا ولا، يعني كاع ننصحكم هكا مثلا غير واحد 2 سنتيم من هنا لهنا صافي بركة. ف كتموت الخدمة. صافي، وغادي نقطعو على الجدر هكا صافي. منها ما تيبانش، منها تيبقى تيموت وما تيبانش. والعقده حاولوا تفاداوها، العقدة حاولوا بانها طريقه غير ناجحة ديال العقدة كتفرتت. هذه هي الخدمة ديال المحترفات وهذا الشيء اللي كاين، وكتكون الخدمة ما كتبانش حتى من هنايا كما كتلاحظوا. هانتوما وهذا الشيء اللي كاين. نتمنى الاستفادة ان شاء الله. هادشي بغيتو كله الاستفادة.